خوتي السلام عليكم. Bon نكملوا، عندنا المقله، راح كملت شو المقله هذا 80,000، 80,000، حاجة شابه هكا 118، ثقيلة ثقيلة وشابه بزاف. 108,000، 108,000 هذه، 108,000 خطها 26. ال crêpière 128، حاجة شابه، 128,000. فكرة بغري هكذايا منايا 135، الكبيرة تاعها 135. زيد خا هذه كبيرة، شحال درنا لها؟ 145. مقلة شو قد منها خويا؟ 145,000، حاجة شابة فيها les couleurs. زيد خا اروح اروح ال verre ballon هذا اروح اروح 70,000، ستة في العريض وستة في الطويل، 70,000، 12 ب70,000. هذا قصيطة 30، شوف خوش خوش شوف 72، 72، 72,000 بيع بالسوطاس تاعو. واش شباب ها Turkish 72,000 بط بط. زيد هنا اروح خلاص، هذا اروح 117، 117,000، هذا من السلطان صاحبي، 117,000. هذا صولديناه solde 70,000. ياي في les couleurs، في بزاف les couleurs. هذا 70,000. اروح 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 طاف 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 250، trois pièces 250,000. هذا ثقيلة عليها 350. هذه صاحبي تدخل لل four، حاجة شابة تدخل لل four، ابي منا تدخل لل four، ال four ال micro. اروح خلاص قدرة تاعها احكم لك شو قدرة تاعها 150، 170، 190، الكبيرة للصغيرة. هذه 330، حاجة شابة هبال هذه، فيها كاع les couleurs و solide fort vrai solide، فيها les motifs بزاف. زيد خويا هذا 3 pièces، هذا 190، 3 ب190 يا باطل خاوتي، 3 ب190,000 باطل. زيد يا خويا قدرة هذه احكم لي هذه خا 145، 145 كبيرة عليها 153. هاي لك باش تبان لهم مليح 153,000. هاي لك قادر جبت شوية للور يا خو باش تحكم كاع البضاعة. هذه فتقيلة خويا، هذه رزينة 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 مليح. الماكلة تاعها تجي على الكيف خويا مجمع. السليم هذه الله يبارك 182، 182، ال moyenne تاعها 194، الكبيرة تاعها 208,000. شباب بزاف خو. ديك la gamme ال rose اللي هضرنا عليها دوكا تاع القدرة هذه، هاي لك الكبيرة تاعها 194,000. Bon كاين la gamme اللي دخلت في ال inox، هاي لك inox فين الشابة، شحال شابة خو 193، 150 la gamme تاعها كاع. هذه غدوة ان شاء الله نزيدو عليها القدرة هذه ونحكو spécialement على القدرة ان شاء الله. اروح تشوف خو ما نقدروش نحكو على كلش، اكتيفيتي شوية. اروح اروح خو اروح نبداو مليح خو، اروح مليح. هذه البضاعة مازال ما صطاليناهاش 128 شباب بزاف تاع les papiers serviettes 128,000 باطل. كاين بزاف البضاعة هنا ما هضرناش عليها. هذه 10,000، هذه ثاني شابه، 10,000 ترفد بيها. انا نعيط لها فم البطه، 10,000 خوتي. منا série 10، كلش 10,000. هنا كيما كنت تشوفوا، ها راه تشوفوا، نحكي لهم شوية على ال série 10. هنا اي pièce ترفدها منا 10,000 ولا اقل من 10,000. هاي لك 5000 ميمو، ها كلش 10,000. ها هنا هي série 10، شباب fort. اي عفسة ترفدها منا 10,000، 10,000، 10,000. ديري l'affaire يا مرا، يلا. هاي شفت، هلا هلا هلا. هذا هذا درنا له هذا 95,000. خوتي، خاوتنا اللي يقراو في la fac، اللي يخدموا في البيروات، 95,000. يشد لك مليح. هذا رانا مسيين، وهذا في الكبير خوتي، ماشي في الصغير اللي بعنا 70,000. هذا في الكبير 95. شوف ها، شوف شو شحال الشباب. هذا 35، 35، واعر واعر، 35,000 باطل. فيه les couleurs، normalement فيه les couleurs. ها واحد. سليم والله. شوف شو هذه شحال شابة، شحال الضوء، بيوزة 13 باطل. شو الازرق تاعه واعر خوا، واعر واعر. شحال؟ شحال داير سليم؟ باطل. الله يبارك. غير اللي ما بغاش. هذا خوا peignoir في الشباب، ديرو في الدوش، دير فيه صوالحك منا، تحطو في الدوش وتحط فيه les articles تاوعك تاع spécialement تاع salle de bain. 10,000 هايل. هو كاين des trucs شابين في. مازال ما استريناهم شوية سليم. ولا قلبوك l'article شوية رهيب. هذه ما طفيناهاش، فكرنا نطفوها. 17 mille فيها ربعة بالا كيلو بيها، ربعة 17 mille. صفايا ألوان، ثلاثة ب10,000 باطل، ثلاثة 10,000. ارحل جيب يا خالد. انا دوري شكون هنا هنا الحالة. اروح تشوف، تقدر تجوز خاف ولا روح مليح، روح مليح. شي ثاني كاينه شوية منها لمبوطة كبيرة. هذه اللي بيري، هذه راه دايرة حالها 10,000. هذا فيها سكرفيتش، فيه بزاف صوالح، دار 10,000. هذا راه داير حالة وداير العروض. هذا 10,000. هذه تاع ال chef، la série تاع الشيف فيها ثلاثة. شحال دار دي سكر قهوة. الله يبارك. 40,000، ثلاثة ب40,000. même عندي البيفي تاعها كبير، buffet كبير spécialement تاعها، ال tapis تاعها 3 pièces خلصنا. la série تاع الشيف هذه راهي دايرة حالة. اروح لي بيري. اروح اروح خاف. porte-manger تاع الترك، تشد سخانة مليح، تدخل لل micro-ondes. فيها ثلاثة ولا أربعة، 23,000 complet بها بولادها، 23,000. الميزان هذاك الميزان، أروح ها مسطالي، ها مسطالي، 53,000. خاوتي الميزان طلع، زادوا لنا فيه أكثر من 3 mille، زدت له 3 mille برك. هذه 60 mille تلصق في الحيط، ساعة تاع الحيط. هذا 10,000 تعلقي فيه ال balai flottoir، 10,000. الطابلية 15 mille، فيها بزاف les couleurs، 15,000 باطل هايلة. شو les couleurs؟ شوف 15 mille، 15,000 طابلية. هامك les couleurs خاوتي، فيها بزاف ما نقدرش نقيسهم كامل. 15 mille برك. زيد خالص، اروح اروح، مازال ما صطانينا. هو manuel شباب بزاف، 35,000، 35. هادو 45 في السيليكون، 3 pièces. ها lambotte silicone، lambotte، هذا lambotte silicone تاع الزيت كدايا 15 mille. احكم احكم كلش، روح نحكي شويه. طاح طاح طاح. اروح ليبيري، روح. اه خويا، عجبتك السلعه، على بالي ما نقدرش نحكي عليها كلش، اروح. voilà خويا سليم، الله يبارك. الفيديو، اروح. les chopes. اروح خويا. voilà. 25 القطاعه، 25، les couleurs على حسب كوزينتك. voilà. تحبي في ال vert، في ال orange، في الروج. اه رايحة في الكيوي، 25. باطل ال chope منا كاع 6 ب 50، كامل 6 ب 50 كما العاده. اروح اروح اروح. احكم لك بلاطو، هذا مش يمشي البلاطو. واعر سليم. 138 فيه ثلاثة ثلاثة. هذا شو كبير تاعو، تاع لوحة تحت لا خل 138، 138. اروح autocollant، احكم لي منها، معليش خليها تطيح، خليها تطيح، معليش نبيوها، خليها تطيح نبيوها. 25، بزاف les couleurs تاع الرخام، تاع الحجره، تاع كذا. 25 25. شو هذه؟ شحال شابه، شوف 32. هذه تاع كيسان مقلوبين، 32، 32. هذا porte-chope دير حالة، هذا شباب fort خاوتي، 18000. كي تشوف العين تترك سوال، ماشي انا اللي نقول، نتوما كي تشوفوا البضاعة تهضر. 18000. اروح البلاطو هذا 10000، 10000، 10000 برك. فيه بزاف les couleurs. ها البلاطو حكمتو 10000. اروح يا tapis. 24000، 24000. بزاف les couleurs، 24. ما يدخل لا ما لا والو، هو وماشي من هذاك الفالصو. شباب هذا ال motif 24، يو 24. اطلق اطلق. 24. عمري دارك يا مرا، 24000. السلام، الله يبارك. الله. نركزوا عليهم. هذا. ما شاء الله. الله، قابلني مليح، قابلني مليح. عند ال tapis نحكوا شوية على هذه. هذه خوتي veilleuse LED تشعل ب les piles هاذيك، وفيها câble l'USB، دير 80000. انا راني مبلاصيها في ال PC، عندها تتشارجا وتمشي ب les piles، دير 80000. chambre تاع كذا منا فيها بزاف les motifs. كاين veilleuse هذه راه دايرة حاله 100000، تشعل مليح fort. كاين بزاف les modèles تاع veilleuse دخلت في القوة. bon خاوتي، ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم، مرحبا بكم دار قلاليل كيما العادة، دائما البضاعة دائما في القوة. عندنا بزاف ما درت لكمش les lives. bon من هوك ان شاء الله نبداو نقصحوكم بال live، تبدا عفسه جديدة تدخل تشوفوها. مرحبا بكم. راكم تعرفوا شوية كورونا، شوية اجراءات الحجر الصحي، شوية الدوله، c'est pour ça ما كناش نديرو les lives دي سما باش نحافظوا على رواحنا وعليكم. مرحبا بكم. ولاية تيبازا، بلديه حمر العين. رقم الهاتف راهو في الصفحه. السلام عليكم.